ما تقبليش ان كل شويه حد يهديكي او حد يعزمك وانت دايما ما تدفعيش حاجه. ده مش ذكاء وده مش نصيحه منك، لان انت لما بتقبلي حاجه زي كده بشكل متكرر، انت كده لو في وقت عايزه تقولي لا لفعل معين من الشخص ده مش هتعرفي ان انت تقولي لا، لان هو كده عرف ان هو يكسر عينك. وانا مش بتكلم عن المتجوزين ولا على المخطوبين، نركن العلاقتين دول على جنب. انا بتكلم على الصداقه، بتكلم على المواقف العائليه، على وات ايفر بقى، سلفتك، حماتك، صاحبتك. حماتك لا، حماتك عادي. لكن لو واحده دايما بتعزمك ودايما هي تصرفاتها كده معاكي ان هي مفيش فرق انا هدفع، مفيش فرق انا ادفع، عادي انا ادفع، حضرتك وانتي بتقبلي عادي، انتي وقتها بتبقى صباعك تحت ضرسها. ليه بقى؟ لان انتي لما هي تيجي تطلب منك حاجه فيما بعد مش هتعرفي ترفضي. ردي بقى كل اللي حصل، رد لها بقى كل اللي دفعتهولك، وريني هيبقى ليكي عين ازاي. هتبقى هي الكلمه الاولى ليها هي، وتبقى انتي وراها مش جنبها. افهمي اني من عزة نفسك واني كرامتك ان انتي ما تقبليش الحاجة غير اللي تعرفي ان انتي ترديها تاني. وما تخرجيش في مكان مش معاكي تمنه. ما تتحطيش في موقف ان انتي تقبلي هدية من واحدة وانتي عارفة ان انتي في يوم من الايام مش هتعرفي ترجعها لها، او على الاقل مش هتعرفي تديها لها، مش هقول بنفس قيمتها، او ترجعها لها بحاجة شبهها. ده اسمه من. لما حد بيعملك كده يبقى هو بيمن عليكي، ولما بيمن عليكي ده بني ادم زي اي بني ادم، سهل ان هو ممكن ان هو يقلب عليكي. فلما يقلب عليكي انتي حابة ان يتقال كنت بصرف عليها، كنت بعزمها، كنت بهديها. فمن الاول خلي عندك حدود في التعامل مع الناس. ما تقبليش كل حاجة اللي بتبقى متكررة. خافي من الاسلوب ده، لان في ناس تحمل نوايا سيئة ان هي بتعمل الحاجة دي علشان بعد كده لما تيجي تطلب منك حاجة ما تعرفيش ترفضي، علشان تحس ان هي واخدة خطوة اعلى في العلاقة دي. وات ايفر بقى نوع العلاقة ايه، المهم ان انا معلية عليكي. مش كل الناس نواياها كويسة، ولو في ناس نواياها كويسة فانتي وقتها هتبقي حمل عليهم حتى لو هم نواياهم كويسة. انتي كعزة نفسك وكرامتك لازم ان انتي لما حد يعزمك مرة واتنين، التالتة لازم ترديها. ما ينفعش طب انا مش قادرة ما بقدرش ارد عزايم، ما اخرجش، ما اقبلش هدايا، ما اقومش اعمل عيد ميلاد وانا عارفة ان انا مش هروح لكل واحدة من اللي عملوا لي العيد ميلاد ده وارد لها الهدية بتاعتها. منظرك، شكلك الاجتماعي، شكلك بينك وبين نفسك، محدش يكسر عينك. ما تقبليش هدايا من حد او تقبلي حاجة مادية من حد انت عارفة ان هو ما بيحبكيش. اكتر حاجة بيتلذذ بيها ان هو يكسرك. وان انت قبلتي حاجة من حد ما بتحبوش، دي كارثة اكبر، كارثة. لان انت بتثبتي له ان انت في الماديات لا شكرا، انا ما برحمش في الماديات، عادي بلغي مبادئي وبلغي كل حاجة على جنب. لازم يبقى عندنا اخلاق حتى ما بيننا وبين صحابنا، والموضوع ده ما بيننا وبين صحابنا وصحابنا المقربين. دي حاجة اسمها ان انا عندي عزة نفس.